السلام عليكم بنات ومرحبا بكم في لاشين. اليوم ان شاء الله نتلاقاو فيديو جديده، دويره جديده في اكسيون. ان شاء الله غادي نشوفوا لي نوفوتي، نشوفوا شنو جابوا شنو ما جابوش. ناخذوا البانيو الاول. فوالا كيف قلت لكم غادي نوريكم لي زارتيكل اللي جابوا لي بري وابري نوريكم لي زاشا. ان شاء الله بقاو معايا. هاد المره غنبداو بلا بروموسيون د لا سمان. اول حاجه غنشوفوا هو هاد لو فيغارو باسي اللي كيخدم بلا فابور de la marque Philips كيف كتشوفوا. الثمن ديالو 7 سيمين 13,98€. ابري كاين هاد لو باتور حتى هو دو لا مارك فيليبس، حتى هو اون بروموسيون 7 سيمين. الثمن ديالو 13,98€ حتى هو. رجعوا جابوا دي بونبونيير على هاد الشكل كبارين، فيهم 33 سنتيم في الطول 15 سنتيم في العرض. جابوا ان ستوك كيف كتشوفوا غزال هذا. ابري رجعوا جابوا هاد لي زيتاجير 3 نيفو، الكبير كاع فيه 25 سنتيم، موين 20 سنتيم، الصغيور فيه 15 سنتيم. البري ديالهم 3,90€. هادو سو سون دي طابل على هاد الشكل افيك بيي، فيهم 49 سنتيم في الطول اي 61 سنتيم في العرض. نقدروا ناخذوا باغ اكزومبل البلاطو بوحديتو ونجمعوا لي بلي ديالهم بليابل على هاد الشكل. كاين في لو بلون اي كاين حتى في لو نوار ديالها على هاد الشكل. الثمن ديالهم 9,95€. جابوا دي زيتاجير دو سال دو بان كيف كتشوفوا على هاد الشكل اون بامبو بحال هكايا 3 نيفو غزالين. كاين غير في لو بلون، فيهم 28 على 28 اي الطول ديالهم 78.5 سنتيم. البري ديالهم 9,95€. كاينين حتى دي تيت دو بودا على هاد الشكل كيف كتشوفوا. كاينين دو كولوري، كاين في لو غري اي في لو برونز على هاد الشكل، فيهم 27 على 50 سنتيم 14,95€. يشوفوا معايا اشنو جابوا. دي بلاطو غون على هاد الشكل افيك بي غزالين وكبار، حيت انا ديجا شريت منهم ولكن الصغار ديالهم. كاين في لو بلون اي في لو نوار، بري ديالهم 3,99€. اي كاين حتى هذاك لو نيود ديالهم حتى هو غزال هذيك لا كولور. اي كبارين صراحه كبارين ديال الحطانيت. جابوا دي بلاطو دايرين على هاد الشكل او ميتال، كاينين في الكحل. هذا الكحل ديالهم كاين حتى في لو بلون اللي هو هذا. نوريه لكم. هذا هو البيض ديالهم كيجي على هاد الشكل بحال هكا. وكاين الصغير ديالهم اللي هو هذا. دونك الكبير ب4,99€، الصغير والكبير ب8,44€، سي دو والصغير كاع 3,49€. اول مره غادي نتلاقى في اكسيون بزاف ديال البلاطوات. المهم كاين هذا البلاطو كاري افيك ميغوار على هذا الشكل، سي ان سي دو فيهم الكبير والصغير. هذا هو الصغير فيه 25 سنتيم والكبير هو هذا فيه 28 سنتيم على 28، بجوجهم ب 8,18€. كاينين حتى دي بلاطو بحال هكايا اون بامبو صراحه غزالين. هادو صراحه شفتهم لا سمان ديرنيير وخديت منهم اللي في البيض ديالهم اللي كيجي على هاد الشكل. هو هذا غزال صراحه في الحطه جا فن عجبني بعدا. بري ديالهم 3,79€. كاينين حتى دي فاز بحال هكايا افيك سوبور دوري كيف كتشوفوا. كاينين في لو روز بحال هكا كيجي على هاد الشكل زوين ديالو. وكاين حتى في الخضر
هذا هو لو فيغ ديالو، البري ديالهم 3,99€. اي جابو حتى دي بو دو فلور على هاد الشكل، هذا في لو بلون كيجي بحال هكايا غزال، وكاين حتى في لو نوار ديالو اللي هو هذا avec support en métal. البري ديالهم 2,99€. Et لقيت des autres couleurs في les sets de table en perle على هاد الشكل، في لو نوار كيحمق غزال، وفي لو بلو حتى هو يفن. صراحة هاد لي كولور بجوج غزالين، واو، ب2,99€. جابو حتى دي سيرفييت دو بان على هاد الشكل، كاين هذا افيك موتيف ديال فلامون، كاين هذا اللي فيه لو بلو اي لو فير، هذا حتى هو لا ميم شوز، هذا في لو نوار اي في لو بلون. pour la taille je vois pas la taille. Voilà 150 centimes. et هما دايرين على هاد الشكل، فيهم هاد لا فرانج بحال هكايا، البري ديالهم 8,49€. اي كاينين ان اوتر موديل دو سيرفييت دو بلاج على هاد الشكل 100% كوطون، فيهم 75 على 150. كاينين بزاف ديال الاشكال، كاين لو بلو اي لو فير، في لو نوار اي لو بلون، في لو بلو مارين على هاد الشكل، في الصفر اي الابيض، اي في لو روز. هذا هو لو روز ديالهم على هاد الشكل. الثمن ديالهم 5,98€. جابو حتى دي شابو بحال هكايا للدراري والبنيات، الثمن ديالهم 2,99€. جابو حتى دي طابل دايرين على هاد الشكل افيك 3 بي، اي فيهم 44 سنتيم في الطول، 39 سنتيم في العرض، وكيهزو 15 كيلو كيف كتشوفوا. البري ديالهم 9,95€. ابري كاين هاد لو موديل الاخر ديال لي طابل اون ميتال، فيه دو زيتاج كيف كتشوفوا، فيه 48 سنتيم في الطول، 36 سنتيم في العرض، الثمن ديالو 9,95€. جابو حتى دي بانيي الانج دو بامبو على هاد الشكل كيف كتشوفوا افيك كوفيركل، فيهم حتى دي بواني بحال هكايا. اي ها هو هنايا سون زومبالاج، كيجيو على هاد الشكل، فيهم لو غري اي لو بلون، الثمن ديالهم 9,98€. كاينين حتى دي زورلوج دو طابل على هاد الشكل، في لو نوار اي في لو دوري، هذا هو لو دوري ديالهم، البري ديالهم 4,99€. ابري كاينين هادو الكبارين 4,99€، وكاينين هادو كاع الكبار على هاد الشكل كيجيو. وكاين شكل اخر هذا اللي فيه لو كادر نوار، الثمن ديالهم 15,95€. جابو حتى دي كادر بوغ لي شامبر ديال الوليدات الصغار، فيهم دي زانيمو على هاد الشكل، كاين ليليفون، لو شا، لو زيبر، لو تيغر. جابو حتى دي كوفري درونجمون للدراري الصغار، كاين الصغير والكبير، وكاين في لو روز، لو فير اي لو بلو على هاد الشكل، فيهم ديفيرون موتيف. مازال غنبقاو في لي شامبر ديال الدراري الصغار، وجابو هاد لي بانيي على هاد الشكل، فيهم الكبير والصغير افيك دي تيت دي زانيمو كيف كتشوفوا. كاين الكبير فيه 30 سنتيم، الصغير 22 سنتيم.
الكبير €3.79 الصغير €2.79. جابو هاد لي لونتيرن على هاد الشكل انفير افيك دي زامبريمي بحال هكايا. هادو حتى هما سو سون دي نوفوتي ب79 سنتيم. جابو حتى هاد القراعي ديال لي زيبيس افيك سوبور ان بوا، فيهم 5 ديال القراعي اي لو سوبور فيه 23 سنتيم بحال هكا. هاو كيجي على هاد الشكل ب4.99. شوفوا هاد لي بواط شحال غزالين، بواطاتي على هاد الشكل افيك دي موتيف، كاين فلو فير اي فلو غري €3.29. Et جابو دي بو افيك كوفركل en verre على هاد الشكل كيتسدو بحال هكايا ب1.55€. اي كاينين هاد لي زوطخ حتى هما هادو سي بور لي كونسيرف، فيهم هاد لي كوفركل اون نوار، كاين فلو دوري اي فلو برونز ب1.77€. اي كاينين هادو حتى هما دي بو دو كونسيرف اون فير حتى هما ب1.39€. جابو حتى ان ستوك من هاد لي كوب ليغوم، فيهم 10 ديال لي بياس كيف كتشوفو. كاين في هاديك فلو بلو اي لو فير €8.99. وهذا سي ان ناشوار مانويل على هاد الشكل. يلا جابوهم كيهز 450 مليلتر، الثمن ديالو €2.62. الفيديو ديالنا تسالات، نتلاقاو فيديو جديد ان شاء الله. بسلامة.